شلون الصحة؟ والله راح يشتغلك. اقول لك هسه احنا راح انا ومحمد راح نروح على اللونج بزنس كلاس لو شلون خطيه هذا سكشن واحده. احنا فقره بس احنا نمثل الشعب، انتم تمثلون الحكومه الفاسده. اخي نمثل الشعب، احنا رايحين لللونج عاد. يابا الى الاردن ان شاء الله. باي باي. يا عمي ايش يا وش خطيه هذا والله، لو دافع فلوس مسوي ابجريد احسن لك. وصلنا لللاونج، عندهم حلو هاي ترتيباتهم في المطبخ، يسوون بيه اكلات على السريع، باستا مع باستا، كرواسونات، عصاير. بس احنا كل شيء ما ناس ناكل، وهذه مور ذان انف. يا اخي والله احنا خوش ناس. لا جايبين لهم مي، جينا شربنا مي عصير، هسه طلعنا خابرونا احنا قاعدين برا واحد هذا. يلا عفنا لهم اللانج، نطلع نقعد وياهم بماكدونالدز. ثانك يو. لحظة شباب، في شيء غلط. عبدو سفيان بحد دور شنو؟ جيت شوف شاهين شنو صاير هني؟ ليش كلكم هني بالصدفة؟ شنو الصدفة العجيبة؟ واو يا اخي هاي عفنا اللانج جيناكم، هاي شنو قاعدين هنا حتى اكل ما طلبتوا لنا. برجر مالي. انتم مو مراتوا باللونج؟ اي بس ما شربنا عصير وتعالوا ضجنا وما ادري شنو. اي احنا المهم اهم شيء القعده. اهم شيء القعده. يلا روح اقعد انت ورا، اقعد ورا. اعتقد بس احنا بالمطار، مطار فارغ. الله هدوء، واحد ياخذ له هسه قهوه. بس صدق نسيت ما اشرب قهوه. ها لقيت البكادوش. بكادوش؟ هذا مثل مكدوس؟ شنو بكادوش؟ بكادوش يعني مطرح الشاور هذا اللي بتوقف فيه بتاخد شاور. بكادوش؟ بكادوش. قولي شاور خلاص. طيب معلمك فرنسي؟ فرنسي بكادوش؟ وي tu vas parler français. والبرنيطه شو اسمها؟ شابو. شوف بهذا المصعد راح ننزل على البحر الميت، واللي هو أنصى نقطة. ليش هنا معطل؟ خرب الستوري. يلا نط فوق الحيط. نطي. هسه هذا ضربت براسي يسوي تان بهالحر هذا. شوف ليلى ما ادري ليش جاي ويانا، بس المهم بس لا ادعمكم. احنا نسوي تان نازل من البحر. لا ادعمكم. يلا والله ترى موت احمر هذا، مو تان، راح ننسلق. واخيرا ما احكي لكم الدرج شنو هو، مو من نزله، من طلعه، لان احنا هناك فوق قاعدين. هسه نازلين على البحر الميت. هذه اوطى نقطه على وجه الارض. سوينا طين وطمسنا بالمي. تدرون شنو عبالك؟ عبالك خياره ما تطرشي بالمي مالتها. بس شنو الشعور ورا بتغسل؟ اي انا اقول لك البشره هاي الدنيا سم. وواحد يطوف هيك يعني ما يقدر يمشي بيه راسا